فلك الله يا شام، لك الله يا شام. نحن أمة خلقنا أحرارا، تعلمنا في ديننا الشجاعة والصبر والكرم والأخلاق الحميدة، واستعملناها في كل نزال. فلسنا نجيد البكاء على الأطلال، ولسنا نجيد اللطم والعويل، بل نحن أمة العمل والجد، وإذا قلنا فعلنا، وإن اؤتمنا أدينا، وإذا وعدنا وفينا بعون الله. يقول العبد الفقير: لقد صمنا عن الأفراح دهرا وأفطرنا على طبق الكرامة، فسجل يا زمان النصر، سجل، دمشق لنا إلى يوم القيامة. يا مية هلا، رجعت لصدر الروح دمع. صباح الخير مؤنساتي الغاليات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اش كتعاودوا؟ كي دايرة الامور؟ الصحيحه؟ العائله؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. السلام عليكم متابعيني من الشرق الاوسط، اهلا وسهلا فيكم. كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله مناح. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. دابا البنات حنا نازلين. شوف شوف بنتي شنو لصقه لي. نازلين الهبوط لمطار الدوحة ان شاء الله. كاين الضغط. دابا البنات حنا في قطر ان شاء الله. مرحبا بالمتابعات الجداد والمتابعين الجداد، مرحبا والف مرحبا. الدار داركم، والناس القدام راه الدار داركم كيف ما كتعرفوا. اي سؤال كتبتوه ليا راني كنسكرينيه باش ان شاء الله نجاوبكم في فيديو خاص، يعني نجلس نكون كيف ما كنقولوا على رواق، وغادي نجاوبكم على جميع الاسئلة ديالكم. يعني اي وحده حطات سؤال الا وراني مسجلاه منوطيه عندي باش ان شاء الله نجاوبكم كاملين. غادي نجاوبكم بصراحة على كل شيء، ما غادي نخبي عليكم حتى شي حاجة، كونوا مهنيين من هذه الناحية. اللي ما عمرها شافت قناتي، قناتي غزلان مغربية في سوريا. انا مقيمة الان في سوريا، بحال جيت ليها، ولكن شحال هادي كنت فيها، ولكن من بعد الاحداث ومن بعد التحرير ديال سوريا جيت. كانت قالت لي واحد المتابعة كتعطلي علينا، سمحوا لي بزاف، من جهة الانترنت هو اللي كيعطلني، يعني وانني نجلس نمونطي لكم كيجيني شوية صعيب، حيت تياخذ وقت وخاصني نمونطي لكم كيف ما خاصو يكون، يعني ونبارطاجي معكم اي حاجة درتها. سمحوا لي حيت باقا كنقاد في اموري، راكم عارفين فاش الواحد بحال كيجي كيكون بدا à zéro، يعني بحال بديتي حياتك، ضروري ما يكون شوية العراقيل وشوية الشقة، ولكن une fois غادي نجلس غادي نبارطاجي معكم كلشي وغادي نشرح لكم كلشي les détails، كيفاش دخلت، شنو خاصني، شنو درت لولادي، بزاف د الحوايج اللي غادي نشرحها لكم هنا. كندور في مطار الدوحة، شي حاجة مطار حمد في الدوحة، top du top، محلات وكل شيء واعر، عرفتوا شي حاجة اللي تحسي براسك في اوروبا. غير بغيت نقول لكم اللي ما مشتركش معايا يشترك معايا ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كل جديد، واللايكات ديالكم مهمة ليا بزاف، هي اللي كترفع الفيديو كتوصلوا لناس اخرين، غيكون معلومات اللي مفيدة للبنات اللي متزوجين سوريين في سوريا، والناس اللي باغيين يرجعوا لسوريا كيسولوني بزاف على الاوضاع. يعني فعلوا الجرس حيت غادي نشارك معكم كلشي كيف ما قلت لكم، ما غنخبي عليكم والو. كان جاني واحد السؤال غادي نجاوبكم عليه هنايا، قالوا لي واش اول مرة كتجي لسوريا؟ المهم جاني هذا السؤال وتعاود بزاف د المرات، غادي نجاوبكم عليه. بالنسبة لسوريا انا راه كنت في 2003 هنايا، في شهر 2 كنت دخلت في 2003 لسوريا، جلست فيها، مهم ولدت فيها ولدي الكبير راه من مواليد سوريا. هادشي اللي بغيت نجاوبكم، يعني ماشي اول مرة، ولكن من بعد الاحداث اللي جراو من بعد التحرير عاد باش جيت. صافي البنات. المهم كنصحكم بالطيران القطري، يعني انا ما كنلغيش الطيران الاخر، ولكن الطيران القطري شي حاجة اللي top du top. هنايا المطار ديالهم صراحة زوين بزاف، ديكورات، شفتوا الماء نازل مع الحيط، واحد الحيط نازل مع الماء، عرفتي عجبني المنظر ديالو وصورته معاكم. هنايا راني مع وليداتي غادي على حساب باش نمشيو للبلاصه منين ندخلوا للطياره الثانية. كانت الطيارة الاولى قطرية والطياره الثانية قطرية. في الرحلة بزاف اللي قالوا لي واش ال bagage عاودتي انتي شديتي في قطر وعاودتي شديتي في دمشق؟ لا البنات، فاش كنت في المغرب شديت جوج ديال les tickets، شديت ديال البالزي من مراكش لقطر، وشديت ticket ديال من قطر لدمشق. الإلكترونية والدعاية في جميع الطائرات الإلكترونية أو أجهزة التسخين الإلكترونية على يا رب. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. البنات ركبنا في طيارة أخرى، دزنا شي تقريبا شي 3 السوايع في المطار ديال حمد. من بعد طلعنا في طيارة أخرى دابا باش نتحركوا دمشق إن شاء الله. غنتشارك معكم كلشي، الوصول وكلشي إن شاء الله. المهم عيينا الصراحة، العيا باين على عينيا، ولكن ضروري ما نبارطاجي معكم كلشي كيف ما وعدتكم. بقاو معايا إن شاء الله. قربنا البنات، مبقاش بزاف، دابا فوق الكويت. انا نوريكم. هادي دمشق، هي دمشق، هي الطيارة اللي كاينة. قال إن كنتم ترغبون في ذلك. في اليابان خطة جوية قتل والتحالف العام واحد وقائد طائرة مخفف أفراد الطاقم. نأمل أن تكونوا قد استمتعتم برحلتكم معنا لهذا اليوم، ونشكركم باختياركم السفر مع الخطة الجوية القطرية. الخطة الجوية القطرية معنا إلى كل مكان. شكرا وطاب نهاركم بكل خير. الساعة الآن 6:18 تماما بتوقيت دمشق، سوريا، من دون بشار الأسد. قيادة الجيش تخبر الجنود بسقوط النظام في سوريا. السيد الرئيس، السادة الحضور، يقول العبد الفقير: لقد صمنا عن الأفراح دهرا وأفطرنا على طبق الكرامة، فسجل يا زمان النصر سجل، دمشق لنا إلى يوم القيامة. وحين نقول لنا فنحن نعني أنها للجميع، عرقا ودينا ولونا ومبتدأ ومنتهى. هنا البنات وصلنا المطار دمشق الدولي. الصراحة كان ما عامرش بزاف، يعني شوية. هنا Déjà لقيناهم نزلوا ال bagage ديالنا، هادوك العمال اللي كاينين تما. هنا كان كيتسناو فينا لوسي وولد لوستي، ولكن كنت déjà انا موصيه على service اللي غادي يوصلنا، حيت ال bagage عندنا كتير وحنا تبارك الله يعني ما غاديش تكفانا طوموبيل عاديه. شكرا، هنا كنوجه الشكر ديالي لبديعه مغربيه في دمشق، غادي نخلي لكم قناتها في الرابط في التعليق. هي اللي تواصلت مع مول ال service وصيفطاتو لينا، يعني نسقات معاه وصيفطاتو لينا. شكرا ليها بزاف من هذا المنبر. هادو هما المغربيات كيف ما كتعرفوا. هنا كان ضيفنا الشاي، يعني مول ال service ظريف الله يعمرها دار. حتى هو الا كنتو يعني كان شي حد بغى يجي وبغى الرقم ديالو نخليه لكم، سميتو ابو احمد. شكرا ليه حتى هو على حسن المعامله وعلى الكلمه، يعني جا في الوقت ما تعطلش علينا، شكرا ليه بزاف. هنايا رحنا شادين الطريق لخان شيخون. هنا بحرا كنكتشف سوريا من بعد التحرير، يعني كاين بزاف الديور صراحه مهدومين. ان شاء الله غادي نشارك معكم كل شيء، اي حاجه درتها غادي نشاركها معكم، غادي نفيدكم بزاف ان شاء الله في مواضيع اللي كتسولوني عليها في التعاليق. غادي نفيدكم باي حاجه شفتها، يا ايجابيه يا سلبيه، ما غادي نزين حتى شي حاجه، يعني اللي زوين زوين واللي خايب غادي نقول خايب. اي ملاحظه لاحظتها غادي نقولها لكم. الزوج ديالي ماتوا الاهل ديالو وهو في الغربه، وهنا غادي يلتقي بالاهل ديالو. يا مية هلا رجعت لصدر الروح، دمع الفرح مطر على حضورك. يا ريت في عندي قلب ثاني بعمق فيه. دابا في دار لوستي بحال دخلنا، ايوا نتسارحوا ديك الساعه نعاود لكم كيفاش دازت الامور. صراحه الديور بزاف مهدومين هنايا في الطريق. غادي صورت لكم كلشي خلاص، من بعد غادي ندير لكم جولات ان شاء الله. ايوا حنا جالسين دابا، الدراري جالسين هنايا. اجي تجلس ناس ولدي. هنا حطوا لنا الغدا نتغداو. كيف ما كتعرفوا وصلنا مع 12 لمطار دمشق، من بعد شدينا الطريق من دمشق لخان شيخون. كيف ما قلت لكم غادي نشارك معكم كل شيء ان شاء الله. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ما تنساونيش من اللايكات ديالكم، اللايكات هما اللي كيرفعوا الفيديو كيخليوه يوصل لاكبر عدد من الناس. تهلاو في راسكم وبسلام عليكم.